برجك بالصحة. برجك بالصحة. صباحكم مزيان بالصحة مليان. أيا عدلي الموجة شوية وركز لي مع برجك فيها الصبحية. الحمل. متفايل وفرحك قايم، إن شاء الله ربي يتمم عليك بخير يا حمل. الثور. عامل bon كيف على غرام اللي عندك، أما أنت تعرف اللي كل حاجة تمشي للحد ترجع للضد يا ثور. الجوزاء. خليك ديما ردد بالك على صحتك واسمع كلام طبيبك، وما فيها باس كان ساعة على ساعة تعمل شوية مشي يا جوزاء. السرطان. خليك سباق، الوقت والأمور الكل بجنبك، كل حاجة ماذا بيك تحطها في نصابها، انت تعرف اللي فما حاجات ما تستناش يا سرطان. الأسد. ثقتك في روحك تخليك محبوب والناس تحبك، وخاصة تحلك البيبان في وجهك يا سيد. العذراء. فهم روحك وعارف بالضبط بشنو حاجتك، تغزل الهدف متاعك وديما تحاول توصل له، ان شاء الله ربي يسهلها في وجهك يا عذراء. الميزان. اهتمامك الكل مركز على روحك ليامات، وهذه حاجة تحتسب لك باش هكا تعرف شنو تحب وشنو الهدف متاعك وكيفاش توصل له يا ميزان. العقرب. قادم على فرح وحلين دار وزهاز ومسؤولية، ما تدخلش بعضك، بقدرة ربي كل شيء يتحل ولاباس يا عقرب. القوس. كهنا قلق شوية من الروتين ومش عارف كيفاش تكسره، كل شيء قدامك ما غير ما تحير يا قوس. الجدي. حاول تقسم وقتك مليح ما بين الخدمة والدار والكوجينة والعائلة باش تعطي كل حاجة حقها وكارها بالمحبة اللي عندك يا جدي. الدلو. العينين الكلها عليك ليامات، برشا حاجات تنجم تتبدل اللي تخليك تكبر في عين العائلة واللي قراب لك يا دلو. الحوت. مسؤول ومسؤوليات قاعدة تكبر كل يوم معاك، وهذايا ما ينجم كان يزيد من قيمتك ومن قدرك يا حوت. هذا برجكم بالصحة لليوم، نور تقولكم إن شاء الله صباحكم بنين وبكل طاقة وفيتامين. برجك بالصحة. برجك بالصحة.